الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. سميح ما في صلاة ما في صلاة هنا ما في صلاة ما في صلاة قلت لك يلا من هنا والله ما في تقدم الطريق بس انا باشتغل يا شيخ استعجل يلا شيخ شويه يلا شيخ يا لا ترجع لا ترجع انا حد قدمنا كويس
إلياس وسلم ورحمة للعالمين سبحانك وسلام عليكم يا خاتم النبيين والسلام عليكم يا محمد رسول الله.